في هذا الفيديو باش نقدم لكم جوار فراس لحيدر. هو من مواليد 2006. بوه تونسي، أمه ألمانية. يلعب في دارمشتات 98. دارمشتات 98 إيكيبا معروفة. لي سينيور نتاعهم يلعبوا في دوزيام ديفيزيون في ألمانيا. فراس يلعب مع لي جون أون برانسيب ديما يلعبوا في المستوى، في أعلى مستوى في ألمانيا. لي U15 لعب معاهم السيزون اللي فاتت، والسيزون اللي جاية توا باش تبدا 2021-2022 باش يلعب مع لي U16 نتاع دارمشتات 98. كيما كل joueur, Firas عنده des points forts et des points faibles. Parmi les points forts, c'est qu'il est robuste, il a un bon jeu de passe, une bonne vision de jeu, il est polyvalent, ينجم يلعب الدور الأساسي عنده في l'équipe latéral gauche، أما ينجم يلعب زادا comme défenseur central ou comme numéro 6. Il a une bonne accélération, un bon premier contact, يعرف يسنتر بالباهي، و il a un bon jeu de tête défensif. Parmi les points faibles, c'est le jeu de tête offensif, vous aimez يكادريهمش بالباهي، وفي ال 1 contre 1 يحب يحسن روحه زادا. باش نشوفوا des scènes, on a j'ai fait des animations pour lui, et en plus عندنا les vidéos originaux. alors أول حاجة اللي باش نعملوها باش نوري لكم les scènes animées ومن بعد الفيديو. alors لهنا لعب مع دارمشتات contre Mainz, c'était un match amical. Firas ديما عنده دورة حمراء autour de ce objet. هو ياخذ الكرة توا في دي سيتواسيون، يرى اللي à gauche de lui عنده un défenseur نتاع l'adversaire. alors هو يرى اللي فما اسباس لهنا ويدخل فيه الاسباس ويلعب الكرة. لهنا نراو السين شنو صار بالضبط. الديفونسور ياخذ الكرة، فراس يرى اللي على اليسار فما adversaire و يتكنس الكرة على جهته اليمين. situation الجاية فراس ce qu'il fait souvent, il aime inverser معناتها يحب يدخل لهنا في الوسط. كي يرى surtout لهنا في هذه السيتواسيون يرى لي دو بيفو على الكوتي اليمين. alors هو شنو يعمل، يرى لي فما اسباس لهنا يدخل لهنا en contrepartie joueur آخر il occupe sa position ويطلب الكرة زادا لهنا في هذه البوزيسيون، ياخذها ويلقى لهنا معناتها روحو عنده شوية اسباس يدخل فيه الاسباس، و dans cette situation لعب كرة طويلة. الكارديان عنده الكرة يلعب على الجهة اليمين، الكرة تدخل وفراس يدخل روحه في السنتر، ياخذ الكرة يدخل الكورة متاعو وكم سا يلقى اسباس ويلعب كرة طويلة للاتاكون متاعو. لهنا عندنا une autre situation, الجارديان عنده الكرة يلعب كرة طويلة. dans la situation il est autour de 3 adversaires sous pression. هو شنو يعمل، ياخذ الكرة يرى لي فما اسباس لهنا ويلعب الكرة للجوار سنترال نتاع ليكيب نتاعو. لهنا في السين نشوفوا كرة طويلة تجي، il est autour 3 joueurs يلعب كرة avec un simple contact. لهنا فراس شنو يعمل، يلقى روحه في وسط التيران pour créer un peu d'espace، يبعد روحه على الجوار نتاعو يلعب une simple passe 1-2 باش الجوار نتاعو ينجم يكمل الجو اوفونسيف نتاعو. لهنا فراس il est un peu plus offensif، يرى اللي عنده اسباس على اليسار يستغل التيران ويلعب الكرة الاتاكون نتاعو. alors نشوفوه avec un simple contact يلعب الكرة في الوسط.
لهنا عندنا une situation, c'est presque la même situation, يعني 3 scènes, c'est la même animation. على خاطر هنا يلعبوا contre Mainz, le deuxième match c'est contre Dortmund et le troisième match c'est contre Strasbourg, c'est contre Saarbrück. C'est presque la même situation. هو على الكوتي gauche ياخذ الكرة, il utilise son corps ويلعب كرة طويلة long line. Alors احنا تو باش نشوفوا la première situation. لهنا في ماتش كيما قلت contre Mainz. Il reçoit le ballon, يحط بدنه بين جوار الكرة ويلعب كرة طويلة. La prochaine scène c'est contre Borussia Dortmund. Le gardien عنده الكرة يلعبها ليه ديريكت على الكوتي gauche وباش يقدم شوية من بعد يلعب مرة أخرى كرة طويلة. ولهنا le même scénario. Firas il reçoit le ballon ici au côté gauche. Il n'est pas vraiment sous pression, alors يلعب كرة طويلة l'attaquant نتاعو. في هذه situation فراس لعب ضد بروسيا دورتموند. Il a reçu le ballon. لهنا نراو اللي فما بريسيون دو لادفيرسير, هو لعب الكرة ديريكت الاتاكون نتاعو باش هو ينجم يبدا بالاتاك. ولهنا نشوفو السن. Il reçoit le ballon, يلعب الكرة ويكمل يمشي طول, ما خداهاش الكرة, ما كمل جري. لهنا c'est plus ou moins la même situation. Il reçoit le ballon, يكمل يقدم, من بعد يرى اللي فما اسباس لهنا, معناتها ورا الظهر متاع الديفونس متاع بروسيا دورتموند, ولعب كرة طويلة الجوار متاعو. C'était un peu long و الغارديان خدا الكرة. ولهنا نشوفوها السيتواسيون. فراس يبدا لهنا, يرى الجوار متاعو يبدا يجري, يلعب له كرة طويلة. Il y a aussi quelques scènes pas animées اللي باش نوريهم لكم توا. لهنا فراس خدا كرة, راها الكرة وخداها, يكمل يجي على الكوتي غوش. Dans cette situation هو معناتها واقف في آخر اللينيا وخدا الكرة بالراس خرجها. ولهنا dans cette situation contre Borussia Dortmund خرج الكرة بالراس للجوار متاعو. لهنا c'est une séquence contre Saarbrück. فراس لهنا il reçoit le ballon, يرى اللي لهنا فما espace à gauche, يمشي à gauche, يدريبل بالادفيرسير ويسونتر. alors لهنا نراو la situation. توا فراس باش ياخذ الكرة, يدريبل à gauche, توا باش يدخل وباش يعمل السونتر متاعو. وصلنا لآخر سيكونس متاع اليوم متاع هذا الفيديو. لهنا فراس يديها غوش, ياخذ الكرة, يقدم شوية لقدام, يرى لهنا فما اسباس بين لي دو ادفيرسير, يلعب الكرة جوار متاعو البارتنير متاعو,
هو يدخل فراس يكمل يمشي كوتي جوش، يلعبوا مارتين باس 1-2، فراس يدخل توا في البوكس، يرى لي جوار متاعو إلى ليبر، يلعبوا الكرة وهو يمري. الوغ لهنا نراو لا سيتواسيون، كوتي جوش فراس ياخذ الكرة، يلعب الكرة، يكمل يمشي على جوش توا، يلعب مارتين باس 1-2، يدخل في البوكس، يرجع الكرة ويماركيو بونتو. ميرسي عليكم، هذا هو الفيديو على فراس الحداد. ميرسي عليكم ونهاركم طيب.